الفاصوليا يا جماعة انا يعني مش عارفة اوصف لكم. شايفين لونها؟ شايفين قد ايه الفاصوليا لسه خضرة، وقد ايه الصلصة شكلها متسبك، واللحمة كانت طرية، وبصوا الدخان وهو طالع، ايه ده؟ يعني اسمحولي اشكر في نفسي. انا ايمان، والنهارده هعمل فاصوليا خضراء في مطبخ الغربه. مبدئيا كده انا ما بحبش الفاصوليا، فكلمت ماما وسالتها هي بتعمل الفاصوليا ازاي، فقالت لي ان هي بتعمل الفاصوليا ني في ني. فده كان اول كلو بالنسبه لي ليه انا ممكن اكون ما بحبش الفاصوليا. انا بحب الصلصه دايما تكون متسبكه. الصحه ده حاجه نحطها على جنب دلوقتي. تاني حاجه سالتها هي بتعمل بلحمه ضاني، قالت لي بلحمه مش ضاني، فده كان تاني كلو بالنسبه لي. فانا دلوقتي في تحدي كده مع نفسي، ان انا عشان الفاصوليا شيء اقتصادي جدا بالذات هنا، انا هعمل فاصوليا تكون احلى فاصوليا باكلها في حياتي. فيلا بينا يلا بينا نشوف انا هعمل ايه. قبل ما ابدا افكر في الفاصوليا نفسها كان لازم احضر شوربه اللحمه. اول حاجه عملتها حضرت كام عود قرنفل، وعليهم معلقه ونص حب كامل فلفل اسود، وعليهم ورقتين لورا، وجبت بصلايه كبيره وجزرتين متوسطين الحجم وعود كرفس كبير. طريقه تقطيع الكرفس والجزر والبصل مش فارقه قوي، علشان في الاخر هما هيتصفوا من الشوربه. قررت استخدم احب قطعيات اللحمه الى قلبي، الموزه الضاني المخليه. اوف يا جماعه، بتخلي اي حاجه حلوه. قررت ان انا عايزه اقطع اللحمه قطع اصغر شويه، فبصيت عليها وشفت الانسجه اللي فيها ماشيه في انهي اتجاه، وقطعت عكس الاتجاه ده عشان حتت اللحمه تبقى طريه. طبعا عملت حسابي ان اللحمه لما هتستوي هتكش شويه، فوانا بقطعها قطعتها لحجم اكبر شويه من الحجم النهائي اللي انا عايزاه. حطيت حله كبيره على النار ونزلت فيهم معلقتين كبار زيت زيتون. سخنت الزيت على نار عالية علشان انزل فيها حتت اللحمة، وادي لكل قطعة فيهم صدمة، عايزاها تتصدم معايا. اهم حاجة في موضوع الصدمة دي ان انا كنت بنزل حتت اللحمة في الزيت وما بحركهاش لحد لما اللون يبقى ذهبي من تحت، بعد كده اقلبها تاخد لون من الناحية التانية. وزي ما انتوا شايفين انا مستخدمة حلة كبيرة كفاية ان اللحمة ما تكونش متكبسة على بعضها، في مساحات ما بينهم، عشان لو كربستهم فوق بعض يبقى درجة حرارة الزيت هتنزل واللحمة ولا هتتصدم ولا هتتخض حتى. خلاص كده اللحمة خدت لون من ناحيتين، فرحت منزلة عليها البصل والكرفس والجزر والفلفل الاسود والقرنفل وورق اللورا. وفي اللحظة دي طلبت معايا ان انا احط معلقة صغيرة حبوب كزبرة ناشفة، فيلا مفيش مشكلة. ورحت نازلة على كل الكلام ده بمية مغلية من الكاتل. مفيش 5 دقايق وبدأ يطلع على وش المية الشوائب دي، فشلتها بالمعلقة الكبيرة. مجرد ما المية بدأت تغلي وتبقلل كده وطيت النار وخليتها على نار متوسطة عشان تستوي على راحتها خالص. هي خدت لها في السوا تقريبا 2 ساعتين، كنت باجي كل شوية اقلب عليها واشوف لو محتاجة شوية مية اكتر، وبعد 1.5 ساعة زودت عليها معلقة ملح كبيرة. اتأكدت ان هي استوت لما دقت حتة منها ولقيت ان هي بتدوب في بقي، هي كده خلاص تمام جدا. طحنت 3 معالق حبوب كزبرة ناشفة في الهون. جبت 3 بصلات وقشرتهم وقطعتهم حتت صغيرة. جبت قرنين فلفل حراق وقطعت شوية منه حلقات عشان يتحطوا على الوش في الاخر. الباقي كله فرمته كويس قوي بالسكينة عشان ده هيتحط في الصلصة. جبت الحلة اللي هعمل فيها الفاصوليا وقمت مسيحة فيها معلقتين من احلى سمنة بقري عندي هنا في استراليا. لما بسيح سمنة السعادة بتخش في نخاشيشي. ورحت منزله ال3 بصلات بتوعي في السمنه السايحه ونزلت عليهم معلقه صغيره ملح، وقعدت اقلب فيهم بروقان جدا على نار هاديه. ورحت حاطه معلقه صغيره من الكزبره اللي انا فرمتها في الهون قبل كده في السمنه مع البصل وقلبتها. وقمت نازله بالفلفل الحراق بتاعي وقلبته كويس قوي عشان برضو عايزاه يدبل وعشان طعمه يظهر في الصلصه من الاول، لحد لما البصل دبل جدا وكان خلاص باقيله تكه ويكرمل. وهو ده اللي انا كنت عايزاه، عشان لما البصل بيستوي بالراحه بهداوة كده بيفرز السكر اللي فيه وبيظهر الطعم المسكر، فهيخلي الصلصة طعمها رائع. انا كنت شرحت قبل كده في فيديو الكشري انا ليه بستخدم الطماطم المعلبة هنا، فاللي عايز يعرف ليه بستخدم طماطم معلبة ممكن يتفرج على فيديو الكشري. حبيت ادلع نفسي المرة دي فاستخدمت نوع صلصة معمول من البيبي روما توماتوز اللي هي شبه التشيري توماتو، بس طبعا اي نوع صلصة هينفع، يعني عصير الطماطم العادي هينفع. استخدمت لتر من صلصة الطماطم
على ما الصلصة بتاعتي تتقل شوية حطيت الفاصوليا في بول ونزلت عليها مية وغسلتها كويس قوي. بعد كده حطيتها على فوطة ونشفتها. بدأت احضر في الفاصوليا، كنت بمسكها وبالمقص بقص الطرف ده والطرف ده. بعد كده برضو بالمقص جبت الفاصوليا وبدأت ان انا اقطعها بالورب، وكل حتة فيها كانت تقريبا 2 سنتي. كده كان فات تقريبا نص ساعة والصلصة بتاعتي كانت بدأت تتسبك. فقمت مطلعة اللحمة بالكبشة بشوية شوربة ونزلتها في الصلصة وقلبت الصلصة على اللحمة علشان كنت عايزة اللحمة تتشرب من الصلصة دي. والملح ايه يا جماعة؟ الملح مزاج، بس انا حطيت معلقة ملح صغيرة كمان. وربنا ما يقطع لي عادة، طالما بعمل صلصة لازم بحط فيها شوية سكر بني. المرة دي حطيت نص معلقة سكر بني علشان تظبط الصلصة معايا. بعد ربع ساعة كمان على النار كانت خلاص الصلصة كده اتسبكت واللحمة اتشربت منها. نزلت الفاصوليا وحطيتها في الصلصة وقلبت عليها الصلصة كويس وزودت شوية من الشوربة. انا كان نفسي الفاصوليا تفضل بلونها الاخضر الجميل وما تبهتش، وكمان كان نفسي ان هي تبقى بتقرش شوية. ففعليا اللي انا عملته عشان احقق ده حطيت الفاصوليا تقريبا في اخر لحظة بعد لما كل حاجة تانية استوت. مجرد ما دقت الفاصوليا ولقيتها بدرجة السوا اللي انا عايزاها قمت طافية النار على الحلة وخلاص على كده. ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، وممكن كمان تعملوا لي فولو على تيك توك وعلى انستجرام وعلى فيسبوك وعلى يوتيوب باسم مطبخ الغربة او ايمان's كيتشن ابراد. الفاصوليا يا جماعة انا يعني مش عارفة اوصف لكم، مش قادرة اقول لكم. يعني شايفين لونها؟ شايفين قد ايه الفاصوليا لسه خضرة وقد ايه الصلصة شكلها متسبك واللحمة كانت طرية، وبصوا الدخان وهو طالع. ايه ده؟ انا عمري ما اكلت فاصوليا كده، يعني اسمحوا لي اشكر في نفسي. حضرت بقى شوية حاجات خلت الفاصوليا احلى واحلى. بقية الكزبرة اللي انا طحنتها، كمان ترانشات فلفل حراق عشان يشطشط لنا الدنيا اكتر، شوية كزبرة خضراء عشان يترشوا على الوش، وشوية ليمون عشان يتعصر، طبق رز مصري مفلفل. اللي عايز يشوف عملته ازاي يروح يتفرج على فيديو الرز، وعليهم الفاصوليا. واحلى غدا كلته السنة دي والله عظيم، احلى من اي حاجة تانية عملتها. واو. وحراقة سنة، انا بحب الاكل حراق. واللحمة ايوه كده، تحفه تحفه تحفه. يس.